السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. هاد لا فيديو مخصصه للتمرين الثالث في التي دي تاع l'immunologie واللي كيقول afin de mieux comprendre la nature et la cinétique des réponses immunitaires vis-à-vis des aptènes, l'expérience suivante a été réalisée. يعني باش نعرفوا كيفاش لي ريبونس immunitaires كيكونوا فيما يتعلق بالليزابتين. درنا هاد ليكسبيريونس. خدينا اوفا والكومبلكس TNP BSA انجكتيناهم لدو سوري A و B. اول حاجه TNP هو لابتين دو فيبل بوا موليكولير، اوفا هو لوفالبومين، اس B هو السيروم البومين بوفين. خدينا هاد لي دو سبستانس ان الكومبلكس والاوفا. اوفا درناها للسوري A والكومبلكس للسوري B. تسنينا 8 ايام ومن بعد خدينا لي سبلينوسيت تاع الأ و سبلينوسيت تاع بي انجكتيناهم للسوري سي. هاد السوري سي كيفاش دايره هي سانجينيك و ايغاديي. من بعد درنا ليها لانجيكسيون تاع تي ان بي و لوفا وتسنينا وشنا الريبونس لقيناها بلي اونتي تي ان بي كبيره بزاف والريبونس اونتي اوفا كبيره بزاف. اول حاجه خصنا ضروري نشيرو ليها بلي فاش كتكون عندنا واحد الكومبلكس، يعني مثلا الا درنا واحد لابتين مع واحد الغروس موليكول كتكون عندنا كيكون عندنا لو برودكسيون تاع لي زونتيكور. كيفاش كيكونوا عندنا لي زونتيكور اونتي لابتين كيكونوا كتار، وكيكون عندنا لي زونتيكور اونتي الموليكول اللي خدمنا كيكونوا كتار، ولكن كيكون عندنا كميه صغيره من لي زونتيكور اونتي الكومبلكس. هذه كمعلومه. وقبل ما نمشيو للاسئله ضروري نشوفوا الكلمات المفتاح ديال ليكسبيريونس. اول وحده هي لي زابتين. شنو هما لي زابتين؟ هما دي موليكول انتيجينيك مي نون immunogènes en raison de leur poids moléculaire qui est très faible. Pour les rendre immunogènes, on les associe à des molécules porteuses. Ces molécules correspondent à des grosses protéines بحال اللي درنا في l'expérience ديالنا PSA ou l'OVA. شنو عناو باللي زابتين؟ هما موليكول انتيجينيك. موليكول انتيجينيك يعني عندهم خاصيه انتيجينيسيتي اللي هي لا كاباسيتي باش يانتيراجيو مع لي تي سي ار لي بي سي ار ومع لي زونتيكور سوليبل. وبالنسبه للنو ايمونوجين كتعني باللي بعدا ايمونوجين كتعني لا كاباسيتي واحد الموليكول كتستيمينا السيستم ايمونيتير، يعني عندها القدره انها تدي لنا واحد الريبونس ايمونيتير، سوا ريبونس ايمورال ولا سوا ريبونس ايمونيتير ميدياسيون سيلولير. المهم تكون عندنا واحد الريبونس. ولكن هاد لي زابتين ما عندهمش هاد الخاصيه، يعني ما كيعطيوش لنا واحد الستيمولاسيون للسيستم ايمونيتير. وباش تكون عندنا هاد الريبونس اش كنديروا ليها؟ اون لي اسوسي، يعني كنلصقوهم في دي غروس موليكول باش كيكون عندهم البوا موليكولار كبر، وديك الساعه كيعطيونا واحد الريبونس، كيستيموليونا وكتكون ريبونس. بالنسبه للاغادي كتعني لا ديستركسيون ديال سيلول ال تي اي لانفوسيت تي ولانفوسيت بي. فهاد التمرين المهم بصفه عامه لي غادياسيون راه على حسب الدرجه ديال لي غادياسيون اللي داروا في ليكسبيريونس. نورمال كاينين شي حالات دي اكسبيريونس كنديروا لي غادياسيون او ميم طون كنديروا بروتيكسيون تاع مثلا لي لي زورغان بريمير اللي هما التيموس والموال اوسوس. فهاد الحاله شنو اللي كيهمونا لي لانفوسيت بي ولي لانفوسيت تي. دونك هما اللي غنردوا ليهم البال، وحيت هما اصلا لي بلو سونسيبل لي غادياسيون. بالنسبه لسانجينيك كتعني لنا ميم باتريمون جينيتيك. سبلينوسيت يعني دوك شنو اللي هزينا من لي سوري او بي، هزينا لي سيلول د لاغات كما كنعرفوا. هي داخله في لي زورغان لانفويد سكوندير. السؤال الاول: comment qualifiez-vous la réponse produite chez la souris C؟ اول حاجه كاينه في الشيما ديالنا فيها الريبونس ايمونيتير
اونتي تي ان بي و اونتي اوفا كبيره بزاف. دونك هادشي واضح. هادي كتعطينا واحد الخاصيه اللي هي انطونس. هادي راه مهمه خصها تذكر، هي انطونس سبيسيفيك ايمورال سكوندير. علاش سبيسيفيك حيت حنايا ديجا درنا دوك لي سوري ا و سوري بي، درنا ليهم الاوفا و درنا ليهم ديك الكومبلكس، وعطاونا عطاونا الريبونس دوك الجوج، ماشي شي حاجه اخرى. يعني هي سبيسيفيك ايمورال. علاش ايمورال؟ حيت واش حنا عندنا سيلول تي و سيلول بي؟ لا، ما عندناش، حيت ديجا درنا ليها الايرادياسيون. ديك السوري سي ما عندهاش لي سيلول تي و بي اللي غادي يديروا ما عندهمش ماتيور ولا فونكسيونيل اللي غيديروا هاد الخدمه. يعني ايمورال جاونا من لي سيلول تاع السوري ا و سوري بي. سكوندير علاش؟ حيت هي دوزيام فوا نفس التعليل ديال ايمورال. حيت نورمالمون كون كانت بريمير، بعدا بريمير خص تكون ديال لا سوري، تيكونوا عندها لي سيلول تي و لي سيلول بي، ولكن هذه ما عندهاش. كون كانوا عندها ممكن نفكروا واش بريمير ولا سكوندير، ولكن بما انه ما عندهاش، راه لي سيلول الوحيدين اللي كاينين تما هما لي ديال سي و ديال بي، ديال ا و ديال بي اللي بغيت نقول. السؤال الثاني، quelle est l'origine des cellules effectrices de la souris C؟ حنايا درنا لي رادياسيون للسوري سي، دونك حيدنا ليها لي سيلول تي وحيدنا ليها لي سيلول بي. شنو بقى لينا؟ لوريجين هما لي سبلينوسيت دي سوري ا اي بي. هاد ليمونيتي كنسموها ليمونيتي ادوبتيف. يعني دوك لي سيلول اللي خدمنا في هاد الريبونس ملي جاونا من لي سيلول تاع ا و تاع بي. قالك sachant que le TNP est un aptène de faible poids moléculaire, quel serait selon vous le résultat si la même expérience est réalisée؟ يعني بحال يديروا لنا حنا يعطاونا اكسبيريونس وحنا نقولوا شنو النتيجه اللي كانت ممكن توقع. زعما الا بدلنا شي الشرط اللي بدلنا الاول هو قالك en présence d'une souris ayant un système H2 différent de celui de A et de B. اول حاجه درناها هي بدلنا داك الشرط ديال، حيت قلنا السوري سي شنو عندها؟ هي ايغاديي وهي سانجينيك. ايغاديي خليناها، ولكن سانجينيك حيدناها. يعني حيدنا من patrimoine génétique différent, donc on n'aura pas de réponse immunitaire. علاش؟ الريبونس immunitaire كتكون عندنا اون دوبل هكا باش جوستيفيو عندنا كتكون فيها دوبل ريكونيسونس. يعني ماشي غتمشي لونتيجين تشوفيه وتعرفيه صافي غادي تكون عندنا واحد الريبونس. لا، كتكون عندنا دوبل ريكونيسونس. كنشوفوا ديتيرمينون اونتيجينيك ديال داك لونتيجين اللي عندنا، وخص ضروري تعرف دوزيام ريكونيسونس تكون نعرفوا الموليكول سي ام اش. وبما انه احنا الموليكول سي ام اش اللي غتعرف شنو هي، تعرف ديال لو سوا. الا جينا حنا بدلنا الباتريمون جينيتيك، دونك السي ام اش غتكون مختلفه، دونك ما غتكونش هاد الدوبل ريكونيسونس كامله. غيكون عندنا غير النص، غنعرفوا لونتيجين وما غاديش نعرفوا السي ام اش، دونك ما غاديش تكون عندنا الريبونس ايمونيتير. بالنسبه للاكسبيريونس الثانيه، قالك سي لي سبلينوسيت دو بي سون تريتي بار دي انتيكور مونوكلونو انتي سي دي 3 اديسيوني دو كومبليمون. الحاجه اللي ممكن ما تفهمش هذا السؤال، شنو هما لي سي دي 3؟ لي سي دي 3 هما دي ريسبتور كيكونوا في لا سيرفاس ديال لي لانفوسيت تي، وهاد لي زانتيكور غادي يمشيو يهاجموهم. يعني انتيكور انتي سي دي 3. و بما انه هاد لي زانتيكور هما غيهاجموا لنا سي دي 3، دونك غادي اوتوماتيكمون غيهاجموا لينا لي لانفوسيت تي، دونك غيتدمروا لنا لي لانفوسيت تي. L'existence des anticorps anti-CD3 va entraîner la dégradation des lymphocytes T. Comment? Les anticorps vont se fixer sur CD3. Cela va entraîner la lyse des lymphocytes T. Donc, pas de réponse immunitaire anti-TNP. Anti-TNP, علاش؟ حيت نورمالمون هذيك
اش قلنا في السؤال لي سبلينوسيت دو بي، يعني في هذه الحاله اش درنا حنايا؟ مشينا غير سبلينوسيت ديال بي هما اللي درنا ليهم هاد الحاجه، يعني هما اللي مشينا درنا ليهم لي زونتيكو مونوكلونو اونتي سي دي 3. دونك داك السبلينوسيت تاع باقي خدامين، يعني غتكون عندنا ريبونس ايمونيتير كونتر الاوفا. ونتمنى يكون هذا الشيء واضح، وشكرا لكم، لا يوفق الجميع.